شوكت يبرد قلبنا؟ نريد نشوفه. شوكت احنا مستريحين؟ عركة جيران يذهب ضحيتها سجاد، الشاب الوحيد لعائلته والذي تلقى طعن من جاره المخمور على إثر تهدئته لخلاف بين الجوارين، والعائلة الثكلى تطالب بالقصاص. 10 دقائق ومات، 10 دقائق ما لحقت والله بالسيارة. كنت لبست البس شال وجهي، يما يباوع علي نظرة عينه ما انساها. يوم شلون نتعوض وإذا عدمه؟ سجاد شلون يرجع؟ والله سجاد شلون يرجع وإذا انعدم؟ ياه، وإذا انعدم شلون ترجع لاخوي؟ من يرجع ياه؟ تقول أم المغدور أن سجاد مضى على زواجه 4 أشهر، وكان هو المعيل الوحيد للعائلة التي تتكون من الأم والأخوات الأربعة. وين يوم الجيران؟ ما عندك الباب.